السلام عليكم الاخوان. اليوم الفيديو ديال واحد workflow ديال ال restaurant، ديال ال restaurant اللي كتجيري واحد les commandes ديال les clients ديالها. donc نديرو دابا ال test، عاد من بعد نشرحو ال workflow. Voilà، نتيستيو، نحاولو نصيفطو ال message. Okay، hello، can you have menu of the today؟ thank you. Donc ال workflow غيبدا خدام. Voilà، هو بدا خدام. D'accord، okay، voilà، غيتشيكي الميني ويصيفط لينا par message. او صيفط لينا message بان ال menu. Okay، place order دابا حاليا. Okay، can you please place order for Caesar salad and classic burger and deliver it to my home please؟ دابا هو غيخدم، عطيتو شنو بغيت، غيجاوبني. Voilà، جاوبني دابا، قال لي بانك ما عطيتيناش السمية وخصنا حتى l'adresse. D'accord، نعطيوه السمية و l'adresse. Okay، my name is Mohammed and my address is Wilmington، Massachusetts، Boston. Thank you. هنا عطيناه دابا السمية وال adresse، غيحاول دابا يحطها لنا في Excel sheet. Voilà، ها هي، وغيجاوب لينا، غيقول لنا بان ال order. Voilà، وعاد غيجاوب بالتليفون بان your order for Caesar salad and classic burger has been successfully. Voilà، غنتشيكي ولا تشيكينا هنا، سمحوا لي، restaurant، الا تشيكينا لهذا غنلقاو voilà Caesar salad and classic burger. D'accord، okay، نصيفطو له message اخر. Okay، thank you. Can you please reserve a table for tomorrow at 2 p.m. for three guests؟ Thank you. هنا قلنا لي بانه يريزيرفي لنا table لغدا. غيشوف لنا ال calendrier وغي voilà، دخل ال calendrier، كريي لنا event، صيفط لينا. Okay، unfortunately there is already a reservation. Voilà، قال لك already عندي réservation. Voilà، تشيكاها، لقى déjà عندي réservation. Voilà، create. Donc هذا هو ال test. نجيو دابا نشرحو هاد ال workflow كيفاش خدام. حنا بغينا نبداوه من الاول، ولكن الفيديو ملي كنخدموا ال workflow من الاول الفيديو كيطوال، وفهمتي، حنا بغينا نخليو الفيديو يكون قصير ان شاء الله. D'accord، بالنسبة لل workflow كنبداو بال trigger. Trigger ضروري هنا، trigger هو حطينا واتساب، ممكن دير تيليجرام، ممكن دير اي trigger. يعني هنا باش كيستقبل واحد ال query message مثلا، كيستقبل ال message. Voilà، هذا هو. Donc باش تكري هاد ال trigger كتجي هنا كدير واتساب. Voilà، واتساب، وكتكري ال trigger ديالك، واتساب message، send message. Voilà، ها هي. Okay، بالنسبة لهاد ال trigger هذا كنحطو هنا في credential to connect واتساب. خاصك دير ضروري دير ال credential ديال client ID and client secret. هذا اللي ما كنتوش عارفينه غنديرو عليه فيديو بوحدو. Donc راه كاين doc، ها هو، يمكن لكم تتبعوه وغتعرفوا كيفاش تحطوه. كتمشيو للفيسبوك وميتا يعطيكم هاد، تسجلوا داكشي ويعطيكم هاد المعلومات. كما كتشوفوا هنا ها هو ال output message اللي صيفط لي، اخر message. Voilà، كيعطيك النمرة التليفون وال message audio. Voilà، audio type. هنا جينا كنديرو واحد ال if، حيت كاين بعض المرات يقدر ال client يصيفط audio كما صيفطت انا، وكاين ال client اللي غيصيفط texte، يعني ما ال audio ما حتىش هاد المراحل هادي كاملة، يدوز direct ال AI agent. نمشيو للمرحلة ديال ال audio. حنا قلنا ليه هنا، شنو قلنا ليه؟ لا اسمح لي، ماشي هادي. هنا قلنا ليه الا كان ال output اللي جاي عندنا audio point type is equal to audio، يعني دوزنا من هاد الطريقة هادي. Voilà، نسال هادي JSON dot message dot type هي هادي. Voilà، audio، اي voilà type، تجلسي بحال هكا وتحط. Okay. هنا جينا كنديرو extract from file، كنعطيو واحد ال URL. هادي data هي هادي، كنعطيوها واحد ال URL. هاد ال URL هي هادي. Output ديالنا كنديرو واحد l'HTTP request. هاد l'HTTP request هي كتجيري لنا هاد ال URL، كترجع لنا سميتو ال audio. يعني ممكن تشوف هاد ال audio هذا، voilà. Okay, thank you. Can you please هلا سمعتي ال audio، ممكن نديرو ليه download. Okay، وهاد ال HTTP request كنحتاجو فيه header parameter name and value. Name هي authorize وال value ديالها هو API token من فيسبوك. كما قلت لكم راه كاين doc غتجبدو، هو هذا generate access token API style for WhatsApp. Okay، هذه هي المعلومات. انا هذا ال workflow راه غنحطو لكم في ان شاء الله تعالى في ال community باش ديروا ليه download وتجربوه عندكم وتحاولوا تبحثوا فيه وتقراو فيه مزيان. هنا ملي كنحاولوا هاد ال URL، هاد ال audio عن طريق URL، كنصيفطوه ترانسكريبتس الاوبن اي اي ترانسكريبتس ريكوردينغ. يعني هاد ال OpenAI غيشد لينا هاد ال audio هذا ويحولوا لنا text. Voilà، كما قلت، okay, thank you. Can you please reserve a table for tomorrow at 2 p.m. for 3 guests؟ يعني كنا نقول reserve table tomorrow for 3 guests. Okay، نحولوا لنا text باش نصيفطوه ال AI agent يفهموا لينا. Voilà، هنا صيفطناه ال AI agent. ال AI agent عطينا واحد ال prompt عاديه، ماشي شي حاجه. قلنا انت راك restaurant agent، يعني انت مسؤول على ال restaurant، فهمت؟ وقلت لي you can speaking Moroccan Arabic، يعني يمكن نهضر معاه بالعربية الدارجة ولا يمكن ندوي معاه بال English. Okay، وعاد عطيناه هنا les tools اللي خصو يدير لينا، يعني send out our menu, the menu content is menu tool. هنا كنعطيوه الا طلب لك المنيو سير ال menu tool، الا طلب لك مثلا check availability ديال ال calendar سير Google Calendar، الا دار réservation سير calendar create event بان غدا وقيته فلان فلاني غيجي ثلاثة الاشخاص ولا اربعة الاشخاص. هنا الا دار order على شي ساندويتش مثلا ولا شي حاجة يمشي ال Excel sheet ويحط. هادشي اللي كاين. Donc هذا هو ال prompt ديالنا. كذلك هنا هذه هي ال tools، هذه هي ال tools. Donc هنا ال tool كيمشي ال menu tool، يعني ال menu tools حطو انا في doc، Google Doc. حتى هو الا بغيتي تكري new creation ديالها راه ممكن. Voilà، كتحط client ID and client secret، تكونيكت عليه. Okay، وكتعطيه ال description this is menu tools، يعني انت هو الموني ديال ال restaurant. الا كومونديت انا الموني ولا شي حاجة صيفط ال menu. Voilà، كنعطي ال URL ديال ال doc. Voilà. Okay، هنا سيدي calendar، هنا يمشي تشيكي لنا ال calendar واش بحال دابا انا مثلا ريزيرفيت بحال قبيلة في ال exemple ريزيرفيت غدا مع 2 PM، 2 PM déjà انا مريزيرفي. قال لي unfortunately راه ما كاينش هاد ال table كذا كذا، يعني خصك تريزيرفي في وقت واحد اخر. Donc هنا كيمشي تشيكي لنا ال calendar كما العاده. هنا خصنا credential to connect، كنمشيو account connected، يعني sign in with Google. Donc الا ما فهمتوش هاد l'étape هذا راه نديرو فيديو، ماشي مشكل، خليو غير commentaire ونديرو سميتو الفيديو على هادشي هذا، حيت انا الا جينا نديرو هادشي هاد les étapes هادي كلها يعني غيوليو فيديو تقريبا كبير بزاف. Okay، هنا كتعطي ال resource event get many، يعني يجيب لي ال event اللي كاينين. هنا كنعطي سميتو ال calendar اللي عندي، السمية ديال ال calendar كيطلعوا لك هنا ملي كتكونيكتا. صافي، هادشي اللي كاين، هذا كيبقى اوتوماتيك. هذا JSON output اللي خرج لينا قبيله. Okay، زيد عليها هنا الى تشيكا ولقى ال calendar خاوي، هنا create، يشد لينا table مثلا ولا. Tree guest ولا كذا، هذا كتعطيه نفس الديكور ديال get. هنا create، في عوض انها غدير get money غدير create، صافي، وتعطيه السمية ديال ال calendar وتعطيه هنا addition fields، يعني شنو ميني مثلا réserver table. مثلا غندخل انا ال calendrier، مثلا هنا غنلقى ال réservation table، ياخذ لينا الاسم اللي عاطينو حنا، voilà، format AI name، voilà. اسمحوا لي نشوفو هنا JSON. هذه خدنا ال table، okay، هذه ال output اللي هذا هو ال message، حيت حنا قبيلة صيفطنا message، صيفطنا باش ياخذ لينا، لقى 2 PM عامره. donc هذا message اللي رجعنا ديال ال output، يعني ما سجلنا حتى شي حاجه. كون كان لقانا في ال calendrier وكرينا واحد ال event غنلقاو هنا في ال output JSON name باش تشوفوا ال value ديالها كي دايره. معليش، okay. وبالنسبة لل Excel sheet هو هذا Excel sheet هو كذلك خص دير create credential باش تكونيكتا ال Excel sheet ديالك ديال جوجل. كتعطيه ال description بانك انت food order sheet، you can put the name، contact and food under the sheet. وهنا كتعطي append row، يعني غتزيد لينا ال row، يعني حنا ماشي غنديليتي ولا غن clear ولا، يعني append row يعني غتزيدنا row. عندنا سيدي هنا from list، يعني restaurant booking، مسمين حنا داك ال Excel sheet restaurant booking sheet 1، okay. وهنا كنعطيوه ال rows اللي عندنا في داك ال Excel، name and contact and delivery address and food، صافي. كي ملي كياخذ هو، ملي كتعطيه انت السمية وال adresse والنوع ديال الاكل اللي بغيتي، كيسجل هو automatiquement ال Excel. من بعد كيجاوبنا في ال message، كيتسمى message send. كنكريو هنا message send، كتعطيه هنا مثلا recipient phone number، يعني هاد ال message اللي من غيصيفطو، اللي صيفط ليا message. donc receiver WhatsApp message first.json.message.from، يعني هذا receiver WhatsApp message، okay. وهنا كتعطيه ال output، ال output هو هذا، يعني هذا هو ال message اللي جانا حنا. donc هذا هو الفيديو ديال اليوم. اللي ما فهمتوش شي حاجة خليو لي commentaire. ال workflow غتلقاوه for free في ال community، راه free في Skool. نخلي لكم ال link ديال ال community، غتلقاو فيه الفيديو نيت، وغتلقاو ان شاء الله حتى ال workflow هذا .json. يمكن لكم نتوما تجيو تديروا import، voilà، import file، دير create workflow وجي دير import from file ويطلع عندك كلشي بحال هكا ان شاء الله تعالى. donc هذا هو الفيديو اللي كان. ما تنساوش الاخوان ديروا subscribe في القناه، وكنلوح حتى في الفيديوهات في التيك توك وفي الانستغرام كذلك. يمكن تلقاو ال lien في ال description ان شاء الله. شكرا، السلام عليكم.